السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اش تعاودوا مزيان؟ كي دايرين مع هاد البرد؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير وعلى خير. اليوم مع نهار جديد، اليوم نهار جديد وفلوق جديد. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه ديال البرد. سمحوا لي، انا رانا مريضه وقلت غادي نديرها وقلت نشاركها معكم. ممكن ناخذ الشريحه او التين، وكناخذوا الثومه الحمراء اللي تكون حمراء بحال هكا والزيت العود. المهم البنات غادي نشدوا هاد الشريحه والثومه من بعد ما نغسلوهم، وغادي نقيو الثومه، غادي نشدوا ومهم الزيت هو الاخر، غادي نشدوهم، غادي نفوروهم في الكسكاس، غادي نطيبوا، غادي نصايبوهم بالمعلقه مزيان حتى يوليو. المهم غادي يتخلطوا مع بعضياتهم، غيوليو علاج هكا البرد. هكا نشربهم هكا في الصباح ملي نفيقوا على الريق. مزيانه البنات، وصفه زوينه، قلت نشاركها معكم البنات. هانتوما البنات دابا غادي ندوزو باش غادي نغسلوا الشريحه. غادي نديرو هكا الماء، غادي نغسلوها مزيان. من بعد ما نفتحها من الوسط، راه كلها فتحتها هكا لا فيها شي حاجه تحيد لينا بحال هكا، كلها فتحتها كامله. دابا غادي نغسلها. غادي نغسلها وغادي نصفيها هنايا بحال هكا، نخليها بحال هكا. وغادي ندوز، غادي نقي هاد الثومه هادي كامله، الثومه اللي تكون حمراء ماشي البيضه، اللي تكون حمراء هي اللي غادي نحتاجو في هاد الوصفه هادي. عرفتي هاد الوصفه ديروها لوليداتكم، ديروها نتوما، عرفتي زوينه بزاف. انا قلت نشاركها مع دابا راك عارفين هاد المنزله هادي اللي كاينه، وديما الصراحه ديما كنديروها، ديما هكا راجلي كيبغيها مع كيضربوا البرد، وانا عرفتي مريضه باش كيت عليكم، قلت غادي نصايبها ليا ولوليداتي. وقلت نشاركها معكم. هما البنات ما تنساوش تشتركوا في القناه ديالي البنات. مرحبا بالبنات كاملين، اللي عجبتكم الوصفه بارطاجيو مع احبابكم. هما البنات دابا غادي نقي هاد الثومه هذه كامله، غادي نقيها وغادي نرجع معكم. هانتوما البنات بعد ما نقيت الثومه، هاي الثومه نقيتها. الثومه كاين اللي كيشدها وكيقطعها صغيره، وكاين اللي كيشدها وكيديرها بحال هكا وكيحط. انا كنديرها في الكسكاس هكا، كنحطها وكنوضع عليها الشريحه، وكنديرهم كيتفوروا مزيان، وعاد كنطحنهم وكندير معاهم زيت العود. المهم البنات هانتوما معايا حتى الاخر ديال الفيديو. المهم البنات هذه الوصفه غزاله، جربوها وتفكروني. ما تنساوش البنات اللي عجبتكم تبارطاجيوه مع احبابكم وديروا لايك الفيديو. المهم البنات بعد ما غتفور لينا الشريحه وغادي نرجع نتلاقى معكم. هانتوما البنات بعد ما تفورت لينا الشريحه والثومه، هي درناها في مولينيكس. ودابا غادي نوضع زيت العود باش غادي نطحنها. ومن بعد البنات غادي نديرها في هذه القرعه هذه بعد ما غسلتها وعقمتها، غادي نوضعها هنايا. والبنات هانتوما معايا. غادي نحطها على ود الصداع وغادي نعاود نرجع معكم. هانتوما البنات بعد ما طحنت الشريحه والثومه، دابا غادي نديرها في هذه القرعه هذه. هنا غادي نحتفظ بها. هانتوما البنات
كنديرها في هاد القرعه وكناكلوها في الصباح ملي كنفيقوا قبل الفطور هكا البرد هكا ناكلوها لوليداتنا ناكلوها حنايا رائعه البنات. لا ماكلاش انا قلت تعجبش فيه واخا ما يبغيوش ولادي ياكلوها هزوها عليهم زوينه الكحبه هكا هاد المنزله هادي مزيانه الحساسيه ومليانه بحال هكا. غادي نخوي عليها شويه ديال الزيت من الفوق كتجي رائعه. هما البنات هذه هي الوصفه ديال هذا النهار هذا. كنتمنى البنات اشتركوا في القناه ديالي ولا عجبكم الفيديو بارطاجيوه مع احبابكم وصحابكم البنات وبسلامه عليكم. دابا غادي نسد هكا القرعه بحال هكا هما البنات بسلامه عليكم.